السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسون اللايك والاشتراك والقناة وتفعيل جرس التنبيهات وتصلي على النبي يا جماعة. اليوم عندنا سيارة BMW طبعا راح ناخذها نشتريها، بنروح لها بهذه السيارة اللي هي فورد رابتر F 150. حدد أي وكالة ناخذها VM على المخني وخلكم يعني أشوفكم رجعت لكم من جديد. خلاص قريب أوصل الورشة. الموتور ستوب هذا مثلا يحفر الموتور مكان. قولوا لي إذا تبغون حلقة أسويها عليه كومنتات في الكومنتات. خلاص أنا قريب أوصل. هو ال F-150 فورد رابتر F-150. الموتور اللي ناخذه اشتريه اللي هو BM ذا. مشكلة ما حد داي BM في M4 GTS و X6M وعندي M5 وناخذ GTS. هاي والله شكله رهيب. BM نشتري. بسم الله. هني نطلع له. سمع صوته؟ اسمع. نروح المطار فاست ترافل نسوي ويلا عشان نبتدي التجربة. نبتدي أول تجربة بالنيتروس، ثاني تجربة بالنيتروس، بعدين ندش اللي هو الكراج نخفف ورد نطلع نشوف. طبعا أنا بعثر هنا كما قللت الرقم اللي فوق هاي جموع عليه عشري يزيد في 400 يزيد وقت، بس لأن نزلته يصير 11 ثانية وهنا على كيفك يعني.
يلا يلا يا البي ام كفو. بالغلط بس يلا عادي. قلنا خلاص هذا سويت وعن قرابة. Airfield 73 might be run down, but I'm thankful for this place. One, two, three. طبعا ما عليكم من التصويت هزاز باللسان نفسه. وانا نخفف الموتور. كفو كفو يا جي اس. خلوا الكراج على الموتور. شو 4 كيلو ساعة اللي هو الهورس باور 494. التوب سبيد 306. من 0 إلى 100 3.3. في الربع ميل 11.13 مثل ما قلت لكم يعني المسافة. بسم الله. كربون خلها داخله. الأحمر عطلنا مسجل. عجبني. الله انه جميل في التعليق. ركب هذا نشوف هذا حلو. نركب. لا لا بالغلط لمس الستاند. آسف والله كاربون حلو.
غير اسم اللوحة. اكتب يلا اتأكد. اوكي let's go. ناري. هذا سامحا انقطع التصوير مرة ثانية لأن الكاميرا احترت وبندت فسامحوني. زين اللي سويته في الموتور غيرت اللون فقط وبس. غيرت اللون، ركبت الاكزوز وبس، وغيرت اللي هو التاير مثل ما تشوفون التاير مغير. بس خلكم يعني بس انتو في شغلات تركبوا عليها ولا لا؟ الليتات الليد اللي تحت السير يصيرون يركبون. ستوك سامحني باليوش ستوك موتور. نجرب مرة ثانية. دقيقة برفع الستاند شوي عشان تشوفون. ايوه الصوت حي الصوت. يلا كفو يلا. اوه شد يا البيم شد. شد يا البيم شد. شد شد. Free as a bird. 107 تقريبا ساعة بالنيترو جبت درب رقم او بالنيترو اعلى منه بشوي. ضامن الجي بي اس. Yeah, Jack. يلا نشوف 170 على النطة نشوف الحين. Go, go, go. 163. ما ادري تشوفون قديش يا ولا.
اليوم. إلى هنا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات وصناعة تشاركوني في الإصابة تحت في البايو. وصلنا لكم الوصف ومع السلامة.